يا جماعه عاملين ايه؟ التليفون اللي معانا النهارده انا بعشق التليفون ده. التليفون اللي معانا النهارده موتوريلا موتو ريزر 2022. التليفون ده يا جدعان مش متخيلين رائع ازاي، اقوى فليب على مستوى العالم، بل اقوى فليب كمان من الفليب 4 بتاع سامسونج. انا بتمنى من موتوريلا لو شافت الفيديو بتاعي دوت ان هي تديني التليفون ده ليا، حتى اعمل حتى عنه انبوكسنج او ريفيو للتليفون ده. التليفون ده متفوق عن الفيرجنين اللي فاتوا في السنتين اللي فاتت بمواصفات قاتله جدا. شوفوا الحلقه دي لغايه اخرها عشان تعرفوا كمان سعره الرائع جدا وتعرفوا مواصفات التليفون اللي معانا ده. يلا مع بعضينا نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده، موتوريلا موتو ريزر 2022. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ أخباركم إيه؟ يا رب تبقوا بخير. أهلا بيكم في حلقة جديدة وحلقة مميزة من حلقات قناة ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم أخوكم أشرف. معلش يا جماعة اسمحوا لي، أنا بعشق التليفون اللي هنستعرضه النهاردة ده، ونفسي أمتلك واحد من التليفون ده. التليفون ده تالت جيل منه، موتوريلا موتو ريزر 2022. كان صدر في السنتين اللي فاتوا اتنين فيرجنز منهم، وده التالت ورائع ونازل بمواصفات قاتلة. فعلا أقوى وأحسن وأعلى فليب تشتريه على مستوى العالم. فعلا يا جماعة مش بقول كده ليه حاجة أو إن أنا بعمل لهم دعاية أو الكلام ده، لا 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 خالص. التليفون فعلا كمواصفات وكأداء وكسعر وككل شيء بيتنافس وبقوة مع أي تليفونات فليب موجودة على مستوى السوق، وخاصة سامسونج لأن هي الوحيدة المتصدرة وضع الفليب لغاية النهاردة، بعد ما احنا عملنا سلسلة استعراض التليفونات بتاعتهم اللي اعلنوا عنها في 10 اغسطس. النهارده جاي لكم النهارده بالتليفون الجميل والرائع فعلا، موتوريلا موتو ريزر 2022. والمواصفات اللي احنا هنقولها النهارده فعلا مواصفات قاتله ورائعه لاي فلاج شيب او تليفون جميل مطوي بالمنظر دوت. مش بس كده، كمان هنعمل مقارنات خفيفة كده ما بين التليفون ده والفيرجنين اللي نزلوا قبل كده، ونعرف ايه الجديد اللي قدمته موتوريلا، لان هي بتقدم التليفون ده في شكل جديد تماما وفيتشرز ومواصفات جديدة تماما عن الاتنين التانيين، وبقوة دقة وأداء رائع جدا يتناسب مع السعر اللي احنا هنقوله ان شاء الله في اخر الحلقة. قبل ما نبتدي نستعرض في التليفون ده، مش هنسى زي كل مرة اوصيكم يا جماعة ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وتفعيل زر الجرس عشان يجي لكم على طول او يوصل لكم كل جديد ان شاء الله من القناة. الكومنتس مهم جدا وهنرد عليكم على طول في ساعتها. صندوق الوصف اسفل الفيديو او الديسكريبشن هتلاقوا فيه لينكات من شركة جوميا وامازون لمعدات كنا استخدمناها او عليها اوفر اليومين دول. خشوا خدوا فكرة واشتروها دعما للقناة. يلا بينا مع بعضينا كده حتة حتة كده نمسك التليفون ده ونشرحه ونشوف ايه المواصفات الجميلة اللي جاية بيه ونقاط القوة اللي بيعتمد او اللي بتعتمد عليها موتوريلا عشان تقول ان التليفون ده فعلا تليفون من التليفونات الرائدة عندها. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهاردة، موتوريلا موتو ريزر 2022. يلا بينا. طيب مبدئيا يا جماعه التليفون ده اعلن عنه في 11 اغسطس 2022، وهيطرح للبيع كاشاعات بيقولوا عليها في العالميا او في الصين على اخر اغسطس ان شاء الله باذن الله. اما محليا عندنا انا مش عارف بالظبط، او في مصر تاكيدا هيجي امتى بالظبط، ولو وصل لنا اي معلومه ان شاء الله اكيد هقولها لكم في القناه. التليفون ابعاده 167 في 79.8 في 7.6 بأنحف وأكبر في الشاشة من التليفونين اللي فاتوا. الوزن الطبيعي بتاعه هيبقى 200 جرام، وهو متوسط ما بين الاتنين اللي فاتوا برضو. طبقة الحماية هتبقى جوريلا جلاس 5، والظهر من الازاز اللي شكله شيك جدا. التليفون ده بيدعم تركيب شريحة زائد شريحة الاي اس اي ام او الالكترونيك اللي احنا بنتكلم عليها. التليفون ده فيه في الظهر بتاعه شكل شيك كده، بيدي حاجة اسمها الووتر ريبلنت كوتنج او الشكل الكوت كده، بس مدي شياكة قوي في الظهر وفخامة في نفس الوقت في التليفون دوت.
نيجي بالنسبة لمواصفات الشاشة نفسها، هي الفولدبل او اللي بتتقفل، بي اوليد مليار لون. الريفريش ريت او التردد الشاشة بتاعها 144 هرتز. نقطة تالتة او رابعة بتتفوق فيها عن الفيرجنين اللي فاتوا. مش بس كده كمان، وبتدعم ال HDR ال 10 بلس. مساحة الشاشة أكبر من الاتنين اللي فاتوا أو الفيرجنين اللي فاتوا، 6.7 إنش بقوة استحواذ 81.3% بريزوليوشن 1080 في 2400، بتفوق عن الاتنين اللي فاتوا. الشاشة الثانوية اللي هي في الوش لما بتتقفل دي من النوع الجي أوليد، بس مش مليار لون، دي 16 مليون. مساحة 2.7 انش ببكسل، او ريزوليوشن 573 في 800 بكسل. نيجي بالنسبة للسيستم اللي هيبقى مشغل التليفون ده، هيبقى اندرويد 12 بالواجهة الجديدة بتاعتهم اللي هي الماي يو اي 4.0. نيجي بالنسبة بقى البروسيسور بقى والقلب النابض بتاع التليفون ده، هو هيبقى من شركة كوالكوم، هيبقى سناب دراجون اخر فيرجن 8 بلس، الجيل الاول. المعتمديه بتاعته 4 نانومتر، وزي ما احنا عارفين ده اوكتا كور او ثماني النواه. النواه الرئيسيه او الكاستم بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2، ده المسمى بتاعها. الثلاث انويه المتوسطه هتبقى بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710. الاربع انويه الموفره للطاقه هتبقى بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. زي ما احنا عارفين ان البروسيسور ده بينزل معاه الجي بي يو او وحده الرسوميات من نوع الادرينو 730. هنيجي بالنسبه لكروت الميموري، للاسف التليفون ما بياخدش كروت ميموري، ولكن الذاكره اللي فيه اللي هي نازله معاه متاحه ليه، لانه نازل بانواع من الذاكره مختلفه، 128 جيجا بايت او 256 جيجا بايت او 512 جيجا بايت، متنوعه وحسب اختيار حضراتكم من النوع اليو اف اس 3.1. الرامات بينزل نوعين من الرامات، 8 جيجا بايت مع ال 128 وال 256. اما ال 512 فبينزل معاه رامات 12 جيجا بايت رام، متفوق بقوه طبعا عن الاثنين اللي فات اللي ايه سابقين عنه. نيجي بالنسبه بقى لنقطه القوه الرابعه او السادسه حسب ما تعدوا بقى، الكاميرات بتاعته. المره دي نازل بقى بكاميرتين مش بكاميرا واحده زي الفيرجنين اللي قبل كده. الكاميرا الرئيسيه 50 ميجا بكسل فتح عدسه 1.9، وبتتفوق ببي دي اي اف واو اي اس والاوتو فوكس. والكاميرا الثانويه او اللي هو الثانيه الالترا وايد بقوه 13 ميجا بكسل فتح عدسه 2.2. ال اي دي الفلاش موجود، وبيدعم تصوير البانوراما واوتو الاتش دي ار، وتصوير الفيديو لغايه 4 كي بفريمات 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للقوه السبعه اللي هو الكاميرا السيلفي، تتفوق فيها عن الاثنين اللي فاتوا بقوه اعلى، 32 ميجا بكسل فتح عدسه 2.5، ودي عريضه بتدعم تصوير الاتش دي ار اوتو طبعا. تصوير الفيديو بيوصل ل 1080 بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بقى للسبيكر، ودي برضو نقطة قوة تامنة، من نوع استيريو، والسبيكرز اتنين من الأسفل ومن الأعلى. بيتفوق عن الاتنين اللي فاتوا، لكن للأسف ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5 او ما فيش مكان لتركيب الجاك 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، فهي باحدث حاجه اللي موجوده بالفلاج شيب. نيجي بالنسبه مثلا الواي فاي احدث حاجه بال6 اي عن الاثنين اللي فاتوا. البلوتوث موجود بفيرجن 5.2. الجي بي اس تراي مش دول باند، تراي باند. الان اف سي موجود والانفراد مش موجود. الراديو مش موجود. واليو اس بي من نوع تايب سي 3.1. نيجي بالنسبه للسنسورز، البصمه هتبقى في الشاشه اوبتيكال بعكس الاثنين اللي فاتوا اللي كانوا في الظهر، وموجوده فيه كل السنسورز اللي موجوده في فلاج شيب. دي برضو نقطه قوه 10. نقطه القوه ال11 اللي جايه بقى بقوه بتفوق، البطاريه. سعه البطاريه النهارده قويه 3500 ملي امبير، متفوقه عن الفيرجنين اللي فاتوا. الاثنين كانوا اقصى حاجه كانوا 2800 ملي امبير، ومعاهم شاحن سريع كمان 33 واط، بيشحن 100% في تقريبا في ساعه الا 10 دقائق تقريبا. حتى الان اللي نزل منه هو نوع واحد تقريبا فقط، او لون واحد، هو البلاك،
والتقدير المبدئي بتاعه هيبقى حوالي 860 يورو. يعني احنا لو حسبناها بسعر دلوقتي او سعر تسجيل الفيديو بدون ضرائب او جمارك، هيبقى حوالي في حدود 17,000 جنيه قبل الضرائب والجمارك. وهنا بيتفاوت بقوة عن سعر التليفون السامسونج اللي نازل غالي جدا ب20,000 جنيه. طبعا واضح جدا لو جيت قارنته بالفليب 4 بتاع سامسونج، متفوق عنه بقوة، سواء كاميرات، سواء شاشة، سواء بطارية، سواء شحن سريع، كله انت تتفوق بقوه. حتى الجي بي اس بتاعه تراي باند عن التاني. الكاميرا السيلفي 32 عباره عن هول بانش كده صغيره فوق في المنتصف في الاعلى. مساحه حتى الشاشه كبيره. شكل الشياكه بتاعت التليفون نفسها بريميوم قوي عن بتاع سامسونج. لا التليفون ده يا جماعه بص الشياكه بكل ما تحمله الكلمه من معنى فعلا. ويا رب لو موتوريلا سمعت الفيديو بتاعي او شافته تخاطبنا او تدينا تليفون واحد منه نقدر نعمل له انبوكسنج وريفيو، لان انا بعشق فعلا تليفونات موتوريلا من قديم الازل يعني. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه. يا رب اكون بالمعلومات البسيطه قدرت ان انا افيدكم عشان تقدروا تاخدوا قرار الشراء للتليفون دوت. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه. ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وفعلوا زر الجرس. الصندوق الوصف او صندوق الديسكريبشن اسفل الشاشه في لينكات من شركه جوميا وامازون. خشوا خدوا فكره عن المعدات واشتروها دعما لكم. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.